ها، الأمانة وصلت؟ هاي شنو؟ صغيرة كلش، كانها طالعة من المدرسة. سوي اللي تقول لك عليه وانت راح تفهم بعدين. الله بالخير يا عيوني. اعطيني جكارة بربك. انت شنو موضوعك؟ فهميني. خلينا نتفق على شيء. جنة واحد وجهنم واحد. يعني شنو؟ ما فهمت. شوف خل اقول لك، اني جهنم، اما ذيك الجنة العار الخايسة بنت الخايسة، هاي اني ما اعرفها وما اريد اتعرف عليها. بس بابا انت منو؟ أنا كلش آسفة. أنتو منو؟ ليش بابا أنت اللي منو؟ أني جنة، مو قلت لك جنة؟ إي. استغفر الله ربي، أني مو قلت لك لا تحكي ويا هاي العار، أني إيش قلت لك؟ آسفة كلش. شوف، أحياناً البني آدم تبدر من عنده شغلات تصدقني مو منه هي، يعني هاي شخصية ثانية تتحكم بيك تأذيك أحيانا. استغفر الله رب العالمين، استغفر الله رب العالمين، استغفر الله رب العالمين. بعدنا الناس هستونا شايفيهم هيك تطلين فضحتنا انت ان شاء الله. الهي بليك بفضيحه ما عليها ثوب الستر يا رب، حالك حال امك. يعني شوف، الناس الفقراء، الضعفاء، المساكين، إذا ماتوا خطية وين يروحون؟ وين بالله؟ جنة، هي يعني جنة طبيعي. بس الأقوياء والعظماء والدكتاتوريين ذول إذا ماتوا وين يروحون؟ للنار، جهنم وبئس المصير. أنا كسرت حريتي، أني حرة. أني شنو؟ أني حرة.